جات مع المتابعات ديالي كيقول لي ماها خرج دافع على راسك، خرج هدار، راه شي وحده عامله اليوتيوب اسمها يسرا ما يسرا، وكتقول ومطلعه بك الادسنس وكتربح عليك فلوس وكتزبل فيك وبزاف الحاجات. شوفوا البنات، انا من هنايا الفوق غادي تشوفوا مها اخرى، ما غادي تشوفوش مها اللي كدابز ومها اللي كتضارب ومها اللي كتدافع على حقه وبزاف الحاجات. شفتوا انا واخا يخرجوا يقولوا فيا اي حاجة خايبه، انا عمري ما غادي نخرج وغادي نجاوب شي واحد. انا مها قديمة اللي كانت كدابز وكتضارب وبزاف د الحاجات كانوا فيا خايبين، غادي تشوفوا مها اخرى اللي كتسافر، كتعيش الحياه، نربي وليداتي، نخرج نتسارى، نوريكم الحاجة مزيونه في ستوريات ديالي، ماشي الحاجة الخايبة اولا نضارب. وهذيك السيدة اللي عامله في اليوتيوب وكتهضر وكتقول انا دابزت معاها وبنات دابزوا معاها وتايلاند كيم خايبة، راه هادشي كامل ما منو حتى شي حاجة. هذيك كدابه وبغات تعمل ال buzz وبغات تعمل داكشي ديال الافلام علينا. وهذيك السيدة اللي عامله اليوتيوب وكالسه كتهضر، وهذيك السيدة ملي مشات التصافيره وهي كدابز، بعدا كانت كتزبل وديك الشيء وعامله فلوكات، خصها تطلع الادسنس على الظهر عباد الله. الاوتيل خايب، تايلاند كيم خايبه، الزبل، الماكلة خايبه، ما عرف شنو. ملي مشات هي كدابز، من موراها دابزت مع واحد بنت كانت معاها ساكنة في ال chambre واحد، شبرت ريشاتها وضرباتها واحد بنت فاسيه حتى هي غير ما كتبانش بوجهها وصافي، ضرباتها وتعدت عليها. البنات كاملين كانوا كيعاملوها مزيان، حتى شي واحد ما تعدى عليها، حتى شي واحد ما ضربها. هي مشات هاد التصافيره هذه مشات غير باش تعمل ال buzz، غير باش تبين الناس خايبين، غير باش تطلع اليوتيوب ديالها وصافي. وانا ما صدر مني حتى شي حاجة خايبه، ما ضربتها، ما ضربنا، ما تريشنا في المطار، ما حتى شي حاجه. هادشي كامل كذوب. حنا في المطار قلت لكم حتى شي واحد ما دابز معاها، حتى واحد ما عايرها، حتى واحد ما هادشي اللي كتقول كامل كذوب. وانا ما كنتش كنعرف هاد السيدة حتى صورتوا لي نتوما فيديوهات ديالها كتقولي نوض ما دافع على راسك هضر. انا قلت لكم انا ما باقي غندافع على راسي، ما باقي غندابز مع شي واحد، ما باقي حتى شي حاجة. من هنا فوق كاينه مها اخرى، مها اللي ما عمرها غادي تشوفوا مني لا دابزه ولا حتى شي حاجة. ستوريا ديالي غادي يبقاو نقيين. وبالنسبة لمطار كتقول تعاوننا عليها في مطار اولا ضربناها، راه شيك شوب ورجاء ورباب وكاملين بقاو في تايلاند، حتى واحد ما اداها، كلشي كان كيعاملها مزيان. هاد السيدة بغات تعمل فلوكات باش تطلع فلوس على ظهركم، راه ضروري غادي تقول الكذوبه، تقول بزاف د الحاجات. وفي المطار انا ما دابزت لا معاها لا والو، كنا غادي نديو bagage ديالنا باش نطلعوا في الطيارة. انا كنت قبل منا جات هي دفعتني، قالت لي حيد الخنزه اللي فيك مكفيك ما نعرف شنو، بغات تجبدني عليها. صافي ما ديتها شي فيها، دوزنا دخلنا bagage ديالنا. حتى كان دابا حتى كان هذاك انا عامله عليا فيديو كتزبل فيا وبزاف ديال الحاجات، انا باقي نجاوب على حد. والله يخليكم، عافاكم عافاكم، الا كنتم متابعين ديالي وعندكم انا عزيزه، ما باقي تسردوا لي حتى شي فيديو ديال شي واحد ولو يكون هضر فيا ولو زبل فيا.